يا صباح الخير عليكي. هتكلم النهاردة عن حاجة ملهاش حل غير الحسبنة، لأن التعامل معاها يفوق قدراتنا البشرية. حاجة كده عايزة يتعمل لها زار. غريب إن ناس كتير بيحبوا يتفرجوا على أفلام رعب. هو يعني الناس اللي احنا عايشين وسطيهم دول أثروا معانا في إيه؟ عملوا أفلام كتير عن الفك المفترس، لكن محدش أتحفنا بفك مدام بلاش نقول أسماء. هو اللي على راسه بطحة بيحسس عليها. محدش عمل فيلم عن شخصية لسانها بينقط سم، بقها مش بيطلع منه كلام، دي قذائف مدمرة. سمعنا حكايات عن الغولة وعين حمرا، واللي هي مهما كانت قدراتها جبارة مش هتكون زي عين صفرا. شفنا الأناكوندا وخفنا وصوتنا منها، بس تيجي ايه دي جنب الحرباية اللي معاكي في الشغل. فأفلام الرعب دايما بيكون في بطل طيب بيحارب العو، وفي آخر الفيلم الكائنات المرعبة دي بتجيلها مصيبة تاخدها، ويعم السلام والوئام. بس أنا إزاي أحارب حد دايما جنبي؟ إزاي أخد ساتر من حد بيحضني؟ إزاي أخاف واتقي شر وش بريء سواد قلبه مش باين عليه؟ هي نفوس سبحان الله، والناس معادن من تراب الأرض، والتراب ياما بيبقى جواه بلاوي. ناس ما تفهميش إيه النفع اللي هيعود عليها لما يقدروكي. حد انت بجد بتعامليه كويس، بس هو متضايق انك بتعامليه كويس، هو ده سبب غيظه منك، سبب كرهه ليكي، انه بيحس ان ما عندوش حاجة تخليكي تغيري منه بسببها، او انك مش بتحسديه. الكلام ممكن يبان غريب بالنسبة لك، بس بجد طلع في ناس كده. مثلا واحدة جه عيد ميلادها فانت جبت لها هدية، دي هتكرهك مش هتحبك. وانا معرفش السبب تحديدا، بس ممكن لو قعدنا نحلل نفسيتها نلاقي سبب مفهوم لغلها ده ونعذرها عليه. بس في شخصيات مبهمة بالنسبة لي، مش عارفة الاقي لهم مبرر لتشوههم النفسي. يعني ايه ممكن يكون العذر لواحدة بتنقل لجوزي اخبار كدب عني علشان يشك فيا ويبقى مش مطمن من ناحيتي؟ عينيها منه مثلا؟ لا، دي متجوزة. طب انا لما اتشاكل مع جوزي ايه النفع اللي هيعود عليكي؟ شقتك هتوسع، هتطلعي تصيفي، جوزك هيبيع كليته ويديكي فلوسها. مش فاهماها بصراحة. او اللي مثلا بتحاربني في رزقي، ممكن تكون مثلا عايزة تاخد مكاني. لا، دي شغالة معايا في نفس المكتب وبتاخد نفس المرتب. الله، طب هتستفادي ايه؟ لو انا سبت الشغل ولا حتى ولعت في نفسي هتحلوي يعني؟ ولا هما بيدوا بونص للي بيخلوا زمايلهم في الشغل ينتحروا؟ تحسيهم كده شياطين في لبس بني ادمين. ما اصل بالعقل كده محدش بيستفاد من خراب البيوت غير الشياطين. طب دول نعمل معاهم ايه؟ والله يا بنتي، انا هقولك اللي بعمله، ممكن اللي بعمله يكون غلط، بس هو مريحني وشايفة الاثر بتاعه في عيالي وفي حياتي الحمد لله. اللي بيعاملك وحش عامليه حلو، مش لان هو احسن منك ولا انك خايفة منه، لا. اولا عشان هتفرسيه اكتر فممكن يموت منقوط ونستريح كلنا. كمان عشان احنا بنعامل ربنا. بصي خلينا نتفق اننا مش عايزين حاجة من حد، احنا لما بنعوز حاجة بنطلبها من ربنا. فلما بتتعاملي مع حد كويس بيبقى مش عشان هدف او مصلحة عايزاها منه، لا، احنا مصلحتنا ان ربنا يرضي عنا. انا اصلح اللي بيني وبين ربنا، وربنا كفيل يصلح اللي بيني وبين الناس. ابقى كويسة مع الكويس ومع الوحش، ويبقى الناس الوحشة اللي بقابلهم في حياتي دول بالنسبة لي فرص باخد ثواب على قفاها. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ما هو لما أبقى وحشة مع الوحش، ما أنا هتحاسب على وحشت دي، وبعدين وقتها مش هنخلص بقى، هيبقى مدخل للشيطان وهيلعب بيا الكورة. بصي دي بتتلائم عليكي، روحي اديها كلمتين في جنابها. بصي دي ما سلمتش عليكي كويس، قومي تفي في وشها. بصي دي بتتكلم مع الكل ومش مستعنياكي، قومي هات البت دي من شعرها. وهندخل في حوارات وضغط، وانا لا سني ولا لياقتي يسمحوا ان انا اعمل كده. فترفعي وخليكي انت الكويسة الطيبة، وعلى قدر نواياكم ترزقون. وام نفس وحشة دي سيبيها لوحشتها تاكل فيها. احكيلك حكاية حقيقية. عمتي الله يرحمها كانت عايشة لوحدها، ربنا ما قدرش انها تخلف، كانت في بلد تانية. هي ما شاء الله كانت غنية وعندها دهب كتير،
عمتي دي بقى كانت بتتسرق سرقات غريبة ومش مفهومة. يعني ما تعرفيش تروحي تبلغي البوليس تقولي ايه انا اتسرقت، هيجي يعاين مسرح الجريمة. البيت مترتب، مفيش حد مثلا كسر الباب، مفيش اي علامات تدل ان في سرقة حصلت. بدأت تكتشف ده متأخر. يعني مثلا مرة بابا كان بايع حتة أرض وسافر عشان يديها نصيبها. عمته خدت الفلوس، كان عندها مصحف كبير كده بسوستة، حطت الفلوس جوه المصحف وقفلت السوستة فما يبانش ان في جوه هنا فلوس. هي السوستة آه رابطة المصحف، فمش باين ان في حاجة مكلكعة جوه او حاجة. المهم بابا وهو راجع في الطريق عمته كلمته الحقني انا اتسرقت ومش لاقية الفلوس. وقتها قلنا يمكن هي بتنسى او حطت الفلوس في حتة وما خدتش بالها، او يمكن حطتهم في البنك وبحكم السن هي نسيت مثلا. مرة تانية دهبها اتسرق، وما شاء الله كان عندها دهب يعني تقايل. كانت مخبياهم فين اصلا بقى؟ حطاهم في دولاب المطبخ ورا الزيت والسكر والرز. يعني حد لازم يكون عارف مكان الدهب ده فين علشان يدخل يسرقه، او هي قايله له مثلا، او شافها وهي بتحطهم. لان مش باين ان في حد كركب، يعني الحاجه رجعت تاني زي ما هي بنفس الرصه اللي هي عاملاها. احنا كنا بنستغرب يعني ده بيحصل ازاي. طبعا هي حرام شكت في كل الناس، شكت فينا وشكت في الجيران، غيرت الكالون كذا مرة. آخر سرقة مثلا كانت قبل وفاتها، كانت هي جايبة تابلت جديد، نزلت راحت مشوار رجعت ما لقيتوش، وبرضه نفس الحكاية. هي مقفلة البيت 3 تكات زي ما هي بتقفل، آه سايبة البيت زي ما هو، رجعت لقيته زي ما هو بس ما فيش التابلت. حتى لما ماتت وهي جثة اتسرقت، عمتي كانت دايما لابسة في رقبتها كوليه دهب ما بتقلعهوش نهائي، اختفى بعد كده. المهم ماما وبابا لما كانوا بيروحوا شقتها علشان يفضوها بعد الوفاة، كانوا بيحتاجوا يباتوا. ففي مرة ماما داخلة تطبخ ما لقيتش الحلل التيفال، وعمتي الحمد لله يعني كانت نزيهة بتغير حلالها كل فترة، والحلل التيفالي الجديدة بالذات مش موجودة. راحت فين دي؟ مرة تانية ماما راحت لقيت فازات معينة في الصالون مش موجودة، وعمته كانت بتحب تجيب انتيكات كتير. وفي يوم وماما بتكلمني في التليفون لقيت حاجة بتلمع في الأرض، بتبص لقيتها ساعة حريمي. قالت لي دي ساعة فلانة، يبقى هي اللي بتسرق. قلت لها يا ماما مش معقول يعني، طب اتأكدي، طب ما يمكن كانت عندكم وقعت منها. قالت لي طب لو كانت عندنا وقعت منها ما اتصلتش تقول مش لاقية الساعة ليه أو أي حاجة. وبعدين الشقة كانت مقفولة، أنا اللي قافلة الشقة قبل ما أسافر، مفيش حد دخلها ومحدش جالنا. طب غريبة الساعة دي كانت ازاي؟ طب اتأكدي انها ساعتها فعلا، بصي في ألبومات الصور وشوفي هي ساعتها فعلا ولا لأ. طلعت صاحبة عمرها اللي معاها سرها، اللي بتحكي لها كل حاجة، هي الخاينة اللي بتسرقها. كويس الحمد لله ان عمته ماتت ومعرفتش ان هي اللي كانت بتعمل فيها كده، ان هي اللي خلتها عايشة في خوف، وان هي كانت شايفاها قلقانة وخايفة وشاكة في كل الناس ومش مطمنة حتى لقرايبها واخواتها، وساكتة وبتعملها عادي. خاينة فعلا. طب احنا عملنا ايه؟ وقتها انا كنت صغيرة، كنت لسه متجوزة جديد، كنت عايزة بصراحة امسكها وانزل فيها ضرب وابلغ البوليس بقى وبهدلها. يومها بابا قال لي كني مش هنعمل حاجة. اتغصت من بابا اكتر. قال لي عمتك كانت بتحبها وما كانتش هترضى انها تتبهدل ولا ان عيالها يتفضحوا. قلت له طب وحقنا؟ قال لي حق ايه، صاحبة الحق نفسه ماتت، كني بقى. نبان احنا في الموقف ده اننا اتنازلنا عن حقنا واننا ضعاف. بس لما كبرت بقى وشفت نفوس أسوأ من كده، فكرت تاني في موقف بابا ده، لقيت انه حكيم. احنا ما كناش هنستفاد حاجة لو بلغنا او بهدلناها، لان الفلوس خلاص اتصرفت. ممكن عيالها او اهلها يتفضحوا بسببها ويكون ملهمش ذنب. وسبحان الله عرفنا بعد كده من حد من جيرانها ان جوز بنتها بيسرقها ومشربهم المر بشاليمو. احنا بس أجلنا المحاكمة، بدل ما تبقى في الدنيا قدام قاضي هتبقى قدام ملك الملوك. حق عمته المادي ما جاش في الدنيا، بس الحمد لله ان في يوم قيامة، دي يعني من رحمة ربنا.
طب هو أنا جاية النهاردة أقول لكم سيبوا حقكم، ما حدش ياخد حقه وناخد على قفانا ونسكت؟ لأ، إحنا كده هنقابل ناس وحشة كتير، وممكن كمان نموت وما نكتشفهمش. الفكرة إن محدش هيقدر يضرك لو ربنا أراد إنه ينفعك، ومحدش هيقدر ينفعك لو ربنا أراد إنه يضرك. لكن لو حد أذاكي بكلام أو بتصرف، حقك محفوظ عند ربنا، كله مكتوب، سواء وصلك أو كان من ورا ظهرك. ده يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فأنت ليكي مطلق الحرية تاخدي حقك في الدنيا، أو تصبري وتتكي على الصبر وتأجليه للآخرة. واعفوا واصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ بس يا ستي، وإنك تيجي متأخر أحسن كتير إنك متجيش خالص. وأشوفك تاني الصبح إن شاء الله. سلام.